السلام عليكم على بركة الله. دونك غادي نبداو الكوريكسيون ديال الكونكور ديال التعليم سنة 2017 بارتي 3 في لا شيمي بيان سور ليتود دان سوليسيون ا كوز d'amoniac. Donc قال لك سيدي on réalise à 25 degrés Celsius une solution aqueuse d'ammoniac de concentration C1 égale à 6 fois 10 à puissance moins 5 mol par décimètre cube. Donc la conductivité de cette solution vaut sigma égale à 6,97 fois 10 à puissance moins 4 cms par mètre. Donc les données عندنا سيدي produit ionique de les KE est égal à 10 à puissance moins 14. Donc la valeur de la conductivité molaire limite des ions بالنسبة ل H+, عندنا la valeur ديالها بالنسبة ل NH4+ ou H-. Donc قال لك سيدي l'expression de la conductivité sigma de cette solution en fonction des concentrations des différentes espèces ioniques présentes est. دونك عندنا 4 شوا. دونك قبل ما نجاوبوا على السؤال نشوفوا لي كوبل اللي هما داخلين في التفاعل عندنا. دونك بالنسبه عندنا البروميير كوبل هي H او موان، والدوزيام كوبل ديال الامونياك اللي هي NH4+ لا باز كونجيغي هي NH3. دونك لي زيسبيس اللي عندنا ايونيك و H3 او بليس H او موا NH4+. دونك عندنا التعبير ديال ولا ليكسبرسيون ديال سيغما كتساوي لنا هي لا سوماسيون ديال لوندا اي فوا الكونسونطراسيون اكس اي. دونك ابليكاسيون شنو تعطينا هي لوندا ديال H+ فوا الكونسونطراسيون ديال H+ بلس لوندا ديال OH موا فوا الكونسونطراسيون ديال OH موا بلس لوندا ديال NH4+ فوا الكونسونطراسيون بيان سير ديال NH4+. دونك هذه هي لا ريبونس ديال السؤال المطلوب اللي هي سي. دونك عندنا 11 la valeur du coefficient alpha d'ionisation de l'ammoniac dans la solution vous. دونك قبل ما نلقاو لا فالور دو الفا خصنا اول شيء ندريسي واحد طابلو دافونسمون باش يتوضح لنا شنو غادي نديرو. دونك عندنا NH3 بلس H2O. دونك غادي نديرو التفاعل ديال NH3 بلس H2O غادي يعطينا NH4+ بيان سور واحد H تمشي هنا بلس H او موا. دونك غندريسي واحد طابلو دافونسمون دونك هادي ليطا انيسيال، هادي ليطا انترميديير، هادي ليطا فينال. دونك هنايا تي est égal à 0، هنايا t différent de 0، هنا t est égal à tf. دونك بالنسبة ل NH3 او بلي NH3 عندنا كونسونطراسيون ديالها هو C1. دونك هذا خلاص اون اكسي. دونك غيكون عندنا هو C1 موان اكس، هنا C1 موان اكس فينال، هنا 0 مازال ما تفورما لينا والو. دونك هنا اكس، هنا اكس فينال، هنا اكس فينال. دونك غنزيد واحد الخانة اللي غادي يكون فيها الكويفيسيون ديونيزاسيون. خلاص هادي ونكسي. دونك كويفيسيون ديونيزاسيون اللي هو كنديروه هو الفا كيساوي لنا هو اكس اللي هو هذا لافونسمون على C1. دونك الا غومبلاسينا اكس بالفا C1 دونك غتجينا هي C1 فاكتور دو 1 موان الفا، وهنا الفا C1 وهنا الفا بيان سور C1. دونك حنا المطلوب منا هو ان نلقاو الفا. دونك كي نديرو نلقاو الفا اول شيء لا كوندكتيفيتي سيغما شنو كتساوي لنا هي لا سوماسيون ديال لوندا اي فوا الكونسونطراسيون اكس اي. دونك بالنسبه لهاد التفاعل هذا دونك شنو تعطينا
تعطينا هي لوندا ديال ان اش 4 بلس ان اش 4 بلس في الكونسنتراسيون ديالها شنو هو؟ الا جينا هو الفا فوا سي ان ولا لا بلس لوندا ديال اش او موان فوا الكونسنتراسيون ديالها اللي هي الفا سي ان. دونك نفاكتوريزيو باغ الفا سي ان. دونك سيغما اش تساوي لنا هي الفا فوا سي ان فاكتور دو لوندا اش او موان بلس لوندا ديال ان اش 4 بلس. دونك هادي هي سيغما. دونك الا بغينا الفا ندوزو لهاد الكوتي هذا. دونك الفا اش تساوي لنا؟ الفا تساوي لنا هي سيغما ديفيزي بار لوندا ديال اش او موان بلس لوندا ديال ان اش 4 بلس هادشي كامل فوا سي. دونك اذا درنا واحد ابليكاسيون نيميريك دونك سيغما. دونك نمسحو هاد الكوتي هذا. دونك سيغما ايكال كوا؟ دونك هي 6,97 fois 10 à puissance moins 4 divisé par donc avec sigma, donc divisé par 6 fois 10 à puissance moins 5. donc هذه بالديسيمتر كوب دونك غنحولوها للسنتيمتر كوب. donc fois 10 à puissance donc عندنا بالموع طلع الفوق 10 à puissance 3 fois 198 بلس 37 شي كامل ملتيبليي فوا 10 puissance moins 4. دونك هذا donc fois 10 puissance moins 4. donc alpha égale à donc application numérique alpha égale à 0,428. donc il a multiplié في 100 égale à 42,8%. donc 42,8%. donc le choix هو D اللي صحيح. donc on passe la question suivante اللي هي 12. قالك سيدي la constante d'acidité de couple NH4 plus NH3 est donc Ka الأولى اللي هي 4,20 5,20 fois 10 à puissance moins 10 4,20 fois 10 à puissance moins 8 donc 5,20 fois 10 à puissance moins 8. donc كي نديرو نحسبوها. donc اول حاجه نديرو لي ديمارش اللي هما عاديين. بغينا كونستانت داسيديتي ديال هادي دونك كونستانت داسيديتي ديالها دونك غنديرو NH 4 بلس H2O. دونك إلا زدنا على H2O دونك شنو غتعطينا؟ دونك غتعطينا هي NH3 بلس H3O بلس. دونك واحد H غادي تجي لهنا تولي دونك H3 بلس. دونك كونستانت داسيديتي كا شحال تساوينا؟ دونك هادو لي ديمارش نورمال اي واحد غيديرهم. دونك غنشوفو واش يخرجونا ولا لا. فوا H3 بلس على NH4 بلس. دونك حنا هنا ما كنعرفو حتى شي حاجه. دونك هادو لي ميم كونسونطراسيون ماشي مشكل ولكن هذا ما كنعرفوش الكونسونطراسيون ديالو. دونك عندنا واحد القاعده واحده اخرى. دونك كونستانت داسيديتي ما خرجتش وكنعرفوا واحد القاعده كتعطينا ان كونستانت داسيديتي كا فوا الكونستانت باسيزيتي كا بي كتساوي لنا هي 10 ا بويسونس موان 14. دونك حنا
il suffit de calculer Kb ونخرجوا منها K. Donc من خلال l'équation précédente donc عندنا NH3 donc نمسحو هادشي هذا donc عندنا NH3 plus H2O كيعطينا NH4 plus دابا نجبدو كونستون دو بازيسيتي plus HO-. دونك كب كتساوي لنا هي كونسنتراسيون ديال HO- فوا الكونسنتراسيون ديال NH4 plus divisé par concentration ديال NH3. دونك هادي هي الكونستون باسيسيتي. ديجا حنا عندنا كبي عندنا الكونسنتراسيون ديال هادي والكونسنتراسيون ديال هادي دونك هو اللي عندنا ديجا من الطابلو دافونسمون هي الفا فوا سي ان او كاري وعندنا الميم كونسنتراسيون دونك هي الفا فوا سي ان او كاري ديفيزي بار سي ان موان الفا فوا سي ان. دونك نسامبليفيو سي ان افيك سي ان من هنا دونك شحال غادي تبقى لنا سيدي هو الفا او كاري fois C1 divisé par 1 moins alpha. Donc application numérique. Donc alpha au carré est 0,428 le tout au carré fois C1 اللي هي fois 6 fois 10 à puissance moins 5 divisé par 1 moins 0,428. Donc il a درنا l'application numérique ديال كابي donc كابي donc كابي شحال تساوي لنا هي 1,921 fois 10 à puissance moins 5. Donc هذه هي كابي. دونك جبدنا كابي وعندنا لا غولاسيون ديال كا لا غولاسيون ديال كا فوا كابي égale 10 à puissance moins 14 اللي هي كا. دونك كا كتساوي لنا هي 10 à puissance moins 14 divisé par 1,921 fois 10 à puissance moins 5 donc égale à 5,20 fois 10 à puissance moins 10. Donc la réponse est vraie, donc les est B. Donc on passe à la question suivante. Donc deuxième partie fait de la partie dit donc عندنا قال لك سيدي une solution à cause d'ammoniac de concentration C2 دابا عندنا C2 اللي كيساوي لنا هي 0,1 mol par décimètre cube sert à doser par conductimétrie une solution à cause d'acide chlorhydrique H3O+, Cl-, une prise d'essai de volume V0 égale à 50 cm3 d'acide et on introduit dans un bécher et on ajoute VE اللي كيساوي لنا 150 cm3 de l'eau distillée donc الماء مقطر. On verse peu à peu la solution d'ammoniac dans le bécher. On obtient à l'équivalence pour VB égale à 18,75 cm3. Donc 13, la concentration C1 de la solution d'acide chlorhydrique vaut Ca
الأول سي أ الثاني سي أ الثالث سي أ الرابع. دونك باش نجبدوه لا غولاسيون لي ديجا كلشي كيعرفها هي لا غولاسيون ديكيفالونس. دونك أ ليكيفالونس كنديرو أ ليكيفالونس عندنا سيدي سي أ فوا في زيرو يساوي لنا هو سي دو فوا في بي أ. هو هذا في بي أ أ ليكيليبر. دونك حنا شنو مازال شنو باغيين حنايا باغيين سي أ. دونك سي أ كيساوي لنا هو في بي أ équilibre bien sûr sur V0 donc les V0 sur V0 tu كامل multiplié fois C2. donc application numérique شنو غادي تعطينا غتعطينا هي 18,75 divisé par 50 fois 0,1. donc il y a CA. donc CA application numérique égale à quoi? Égale à 3,75 fois 10 à puissance moins 2 mol bien sûr fois décimètre moins 3. donc la réponse est صحيحة. donc هي C. donc d'abord il suffit de calculer le pH. donc le pH de la solution contenant dans le bécher si on avait arrêté le dosage exactement au point d'équivalence. donc غادي arrêter le dosage في point d'équivalence. donc باش نكالكوليو pH خصنا نعرفو بعد الميلونج شنو فيه. donc عندنا نديرو un petit tableau d'avancement باش نفاسيليتيو الترافاي ديالنا. donc un petit tableau d'avancement. donc شنو عندنا NH3 plus H3 plus غادي عندنا NH4 plus H2. هادشي هذا في البوان ديكيفالونس. دونك غادي يولي عندنا NH3 plus H3 plus غادي يعطينا NH4 plus H2. نتمنى يكون هادشي هذا واضح. دونك نديرو l'état بجوج. donc عندنا AT inférieur AT équilibre à l'équilibre. donc AT égale à T à l'équilibre. donc AT supérieur à T à l'équilibre. donc بالنسبة لهنا غادي يكون عندنا inférieur à T à l'équilibre. donc اللي كان اجوتيوه من NH3 كيمشي دونك زيرو. بالنسبة ل H3 بلس ديجا كاينة في البيشير. دونك غيكون عندنا دونك CA V0 moins CB VB. دونك à l'équilibre غتكون تسالات لا كونتيتي دو ماتيير ديال بالنسبة ديال NH3 بالنسبة ل H3 بلس هي تكون تسالات. المهم غيكون واحد الكمية اللي هي تري بتي. دونك غادي نرمزو لها بواحد بتيت إبسيلون. دونك إبسيلون هنا بالنسبة ل تي سوبيريور تي على ليكيليبر. دونك هادي غادي تولي عندنا غادي تكون بوافرة ديك الساعة تكون هي سي بي في بي موا سي ا في زيرو. ودونك هادي غادي تكون انتهت اللي غتكون بواحد الكمية ضعيفة قليلة اللي هي إبسيلون. دونك بالنسبة ل NH4 بلس غتكون عندنا هي سي بي في بي. دونك هنا سي بي في بي هنا سي ا
V1 لأن من بعد التكافؤ دونك هذا غادي ياخد الكونسنتراسيون ديال هذا. دونك هذا الطابلو دافونسمون اللي كيوضح لنا التفاعل اللي كيوقع في البيشير. مادام حنا شنو عندنا اسيد فور اللي هو هذا، عندنا اسيد فور ميلونجيناه مع اون باز فيبل. دونك بي اش ديالو شنو كتساوي لنا؟ بي اش ديال اسيد فيبل، اسيد فور بيان سور، اسيد فور بلس باز فيبل. بي اش ديالو شناهي؟ بي اش ديالو كتساوي لنا هي ديجا راه ديمونطرينيها، هي ان دومي فايش؟ في بي كا ا موال لوغ ديال الكونسنتراسيون ديال لاسيد اللي كاين في النواتج. دونك ندير هذا، هي كونسنتراسيون ديالها اش كتساوي؟ هي سي بي فوا في بي على في توتال. دونك اذا درنا اون ابليكاسيون نيميريك دونك بي اش شنو تساوي لنا؟ تساوي لنا هي ان دومي بي كا ا. دونك حنا ديجا عندنا كا ا كتساوي لنا هي 5,20 فوا 10 بويسونس موان 10. دونك اذا درنا موال لوغ ديالها شحال تساوي لنا؟ دونك غتساوي لنا، دونك اذا درنا موال لوغ ديالها دونك بي كا ا غتساوي لنا سيدي هي 9,283. دونك هذه هي بي كا ا. دونك نكملو على الشغل ديالنا. دونك عندنا بي كا ا هي 9,283 موال لوغ ديالش موال لوغ ديال سي هي 0,1 فوا 18,75 divisé par V total اللي هي 218,75. Donc application numérique, donc un petit calcul, pH va donner 5,67. Donc à peu près 5,7. Donc pH 5,7 اللي هي le choix A. دونك غنتوقفوا هنايا وغادي نكملوا على لي بارتي اللي مازالنا.